وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. صباح الفل عليكم، صباح الورد، صباح الياسمين. نهاركم سعيد وكله طاقه ايجابيه وكله حب، مليان بالامل والتفاؤل، ونهار سعيد مليان بالتجمع الاسري الحلو. الناس اللي زعلانه وبتقول لي انت كل مره عند حماتك ومش بتروحي عند مامتك، انا باجي عند مامتي على فكره عادي جدا وبنتجمع عادي جدا، والدليل اهي. بس دي مش ماما دي اختي الكبيره اللي طبعا يوم الحفله اتحرجت تطلع بقى، مش عارفه يعني اللي حصل فقلت لها تعالي اطلعي معايا نضفي السمك النهارده، فقالت لي مفيش مشكله. فالمهم يعني خلينا في المهم. في حد امبارح كتب لي كومنت وقال لي هو انت يا اما عند حماتك يا حماتك عندك، مامتك فين واخواتك؟ ساعات ببقى انا جايه عايزه افصل من المطبخ ومن التصوير ومن كل الكلام ده، فما بصدق الاقي اخواتي اقعد اتكلم معاهم، نفضفض، نضرب بعض، نبهدل بعض. ده المهم يعني. حتى عايزه اقول لكم ايه بره كمان، بس لسه داخله فلسه ما غيرتش ما استجمتش، والدليل اهي مكه اهي تحت رجلي اهي. فهننضف السمك. عندنا اكله سمك جامده جدا النهارده، دي سمكيه لوط وعندنا انواع حلوه، فخليكم مكملين معانا الفيديو. لايك وشير وسبسكرايب لاسرار المطبخ مع سمر. واختي هتسلم عليكم. قولوا لهم ازيكم عاملين ايه؟ ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. وانت طيبه يا حبيبه قلبي. انت منشكحه قوي كده ليه؟ فرحانه يلا بينا بقى نخش على تنظيف السمك، و اول ما نخلص نرجع لكم. يعني خليكم معانا هنشوف هننضف السمكيه دي ازاي. هنشتغل بقى زي ما انتم شايفين كده قصقصه لحد ما ننضفهم سريعا. اللي واقفه دي بنت اخويا، ربنا يخليها يا رب ويبارك لي في عمرها كده. دي حته من قلبي بقى، يعني عايزه اقول لكم الدلوعه فالروحه الدلوعه. طبعا بنقصقص انا عن نفسي السمكيه الكبيره دي بقصقص الزعانف خالص وبقشرها، وبعد كده هفتحها تنظيفها زي تنظيف السمكيه البلطي، زي اي تنظيف. لكن البلاميطه البلدي دي بنفتح البطن بس وبنطلع البطن اللي فيها، والخياشيم اللي يهمني اللي دعاء اختي بتعملها دي، اللي يهمني هو غسيلها وتنظيفها. يعني غسيل البطن وتنظيفها، لكن ما فيهاش قشر من بره ولا اي حاجه. طبعا يعني انا بتكلم بقى مع اختي ومرات اخويا، يا جماعه ما تدقوش على ملامح وشي خالص. بصوا اكيد بتكلم في موضوع معصبني يعني اكيد. وبعدين انا اصلا السمكيه كبيره ما شاء الله بالف هنا يا رب، فالموضوع معصبني من كل الجوانب يعني. هنا بقى هنفتح بطنها. على فكره بطنها نظيفه ومن احسن انواع الاسماك اللي انا سمك البحر اللي كلته، وهتشوفوا النتيجه قدامكم عامله ازاي. بصوا بطن السمكيه طالع ايه، فيها دهن ابيض. على فكره ملامح وشي كده عشان السمكه، مش عشان بتخانق. انا عن نفسي بضحك على ملامح وشي يعني. طبعا هنا بعد ما نطلع كل اللي فيها هنبدا بقى نفتحها سنجاري. ممكن كنت من الاول خالص افتحها من الظهر، بس انا حبيت اني انضف عندي الشوك كويس من عند البطن وكده. وهنا دعاء اختي كانت خلصت التنظيف. بصوا ما شاء الله. يا بنتي مش انا مسلم عليهم الاول، بس دلوقتي كده على جنب. انا مش هام. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. طبعا انا بقى النهارده ضيفه عند سمر، مش المره دي اللي سمر عندي. منظر وخفف يعني اطلع طيب بره والله اطلع. انا سبت لهم الصعب اصلا، يعني سبتهم ينضفوا. لا انا قلت شلت نفسي وانا جايه بصي احط التاتش جايه اعصر الليمون. مش لاقي كلام اقول لكم مني. بصوا بقى السمكيه، بصوا شايفين؟ اوعوا تقولوا شامين، لسه ما شميناش حاجه. شايفين الجمال؟ بقت بافته. وادي البلطي نضفنا انا ودعاء، يعني انا ودعاء اللي عملنا السمك، وايه جايه تعصر الليمون. وده بلاميطه بحر. بصوا اهي نضفناها برده قلبها، هي لحمتها بتبقى حمرا كده ما شاء الله. كتري اهو. اوعي انا عايزه ملح هنا. ما في تاني ملح، ما تخافيش، ده مفيش اكتر من الملح. ليه بتتعشوا ملح؟ انتوا بتتعشوا ملح؟ بتتغدوا ملح؟ على طول عندك وانا هجيب الملح على طول ملح. الملح في البيت خير. رصدخ يا زكي يا رصدخ. كده عايزه ليمون؟ لا كده غير. والله يا اختي قلت لك وانت اللي منعتي. والله العظيم قلت له ماما عايزه اعمل لك دولاب مطبخ ما رضيتش. وانا شاهده. والله العظيم ما رضيت ابدا. ايوه قالت لك لا، انا شاهده انا كمان. قالت لك لا. عارفين قالت لي لا او ايه؟ ليه؟ اقول هاتي لي موبايل بدل دولاب. في عيد الام اللي فات ملح، وهي هتحط ملح وايه، وهحط حبه ميه. هننقعهم بقى ويلا بينا نروح على البوتاجاز نشوف هنعمل ايه. ماما جابت لنا ورق فويل وجابت لنا دقيق، ظبطتنا. تسلمي ماما. مش انا قلت لك اعمل لك دولاب مطبخ؟ خلاص انت قلتي لي لا ليه؟ قلت لها حلو ده المشي وخلاص. ايوه مشي يا رب تمشي. ايوه مشي. تاني طبعا بعد ما نقعنا بقى السمك وظبطنا الدنيا،
زي ما شفتوا كده هبدأ بقى اعمل الغدا. وانا برضو قلت ان انا يعني اعمل الغدا كله لوحدي. قلت لهم الموضوع مش مستاهل ان احنا نتشارك. هم ساعدوني في تنظيف السمك، دعاء اختي اللي ساعدتني في تنظيف السمك جزاها الله خيرا يعني. هنقطع بقى هنا بصل جوليان كده كمية كبيرة. بصوا هقطع حوالي نص كيلو من البصل وكلها طرنشات كده. وبعد كده طبعا البصل ده متقطع في كوبايه زيت، مج كده، عارفين المج ده، هنحطه زيت. وبعد كده بقى هنحمر البصل ده لحد ما نوصل للون الذهبي الغامق كمان مش الفاتح. معانا فصين توم هنخرطهم او 4 فصوص 3 فصوص زي ما تحبي يعني. بصي بقطعهم حتت كبيره عشان ما يتحرقوش مني، لان كل الحاجات دي هتاخد معايا يعني، عايزه التوم ياخد وقت البصل. هنا بقى شايفين اللون، هو ده اللون اللي انا عايزاه. وما تخافوش هيديكي طعم ونتيجه حلوه جدا جدا جدا، مش هتندمي يعني. جربي الطاجن ده كده وقولي لي رايك على طول يعني. اول ما تجربيه قولي لي. الطاجن ده تعمليه لو بتحبي نوع من انواع السمك زي القراميط، البلطي، الكاليماري، اعمليه في نفس الطاجن ده، او عموما اي سمك بتحبيه طاجن بصلصه. جربي بالطريقه دي وقولي لي رايك ايه. نزلت هنا بقى بحوالي نص كيلو طماطم مضروبه في الخلاط، وبعد كده هنغطي عليها وتعالوا نشوف هنعمل لها ايه تاني. هسيبها تتسبك نص تسبيكه يعني، ايه ما تنشفش قوي. ليه يا سمر مش هتنشفيها قوي؟ عشان لسه هنسبكها مره كمان. ازاي؟ هقول لكم. معايا بصلتين كده هخرطهم مكعبات صغيره، ما تنسوش اللي احنا خرطناها للتحمير كانت جوانح او جوليان يعني. هنا بقى هنقطعهم مكعبات صغيره كانك بتقطعيهم لطبيخ عادي جدا، مش لطاجن سمك. وبعد كده طبعا معايا برضو حوالي بقى الكيلو الطماطم ده انا هقسمه نصين للطاجن بتاعي. هاخد نصه في بوله بره مش هضربه في الخلاط، والنص التاني مضروب في الخلاط. قطعت البصلتين كده زي ما انتم شايفين، والطماطم هقطعها مكعبات صغيره. ومعايا كميه من الخضره، شبت وبقدونس وكزبره، بس مش كتير يعني، حوالي مثلا كوبايه صغيره كده متقطعه. هنا بقى دي الطماطم اهي قطعتها قطع صغيره، والبصل برضو والخضره. هنزل بيهم على الصلصه اللي احنا حاطينها تتسبك، وهنسيبهم يتسبكوا مره كمان زي ما انتم شايفين كده. واخدين بالكم انتم من الخطوه دي؟ ده كده بقى بتعملي طاجن اسكندراني ايه ما اقولكيش يعني. هنغطيه وهنسيبه. تعالوا بقى نعمل التتبيله لكل انواع السمك. معايا شبت ومعايا بقدونس ومعايا كرفس، شبت وبقدونس وكرفس وتوم وفلفل اخضر وكمون وكزبره وهريسه شطه. كل ده كده في الكبه، وطبعا ليمون وملح. وتضربي كويس جدا لحد لما تلاقيهم كلهم بقوا ناعمين. بصوا شكلهم عامل ازاي. هحط عليهم بقى ليمونتين حلوين كده، وزي ما انتم شايفين احنا نقعين السمك بليمون وملح ومظبطينه يعني. ايوه كده. عصرت لي 3 ليمونات حلوين لان انا عامله كميه كبيره زي ما انتم شايفين. هشيل البذر خالص. وبعد كده نجيب صينيه تكون بتدخل الفرن على حجم بقى السمكه بتاعتنا. غلفتها كده بالفويل، وتقدري بعد الفويل تحطي ورقه زبده لو عندك. طبعا ماما ما كانش عندها ورقه زبده. هقطع البطاطس، وبعد ما قطعت البطاطس وقطعت البصل حطيت عليهم معلقه من، عايزه اقول لكم ريحه الثوم والشبت عامل عمايل في البصل والبطاطس دي. عايزاني ادخلها الفرن كده بس من غير سمك كمان، ريحتها فظيعه فظيعه فظيعه. بعد بقى ما عملت كل ده زي ما انتم شايفين كده، شايفين شكلها عامل ازاي. والبصل اختياري على فكره، تقدري تستغني عنه. احنا معانا متبلين البطاطس وعارفين ان شاء الله هي هتستوي. مقطعينها طرنشات رفيعه مش كتير. معايا بقى حبتين طماطم برضو هقطعهم طرنشات، وبرضو اختياري، بس انا حطيتهم كلون يعني، انا عايزه اكسر اللون بس مش اكتر. واخدين بالكم انتوا يعني مش كتير يعني، هما حبتين 3 طماطم كده ظبطوا معايا الدنيا. بعد كده بقى هنحط السمكية بتاعتنا، هنديها بس شطفة كده، وبعد كده ارجع لها تاني. انا طبعا شطفتها، وهمسك بقى التتبيلة دي وافتحها كده من بره، وهدخل فيها التتبيلة عشان تكون كل اللحمة بتاعتها متبلة ومستوية. بسم الله، لان هي حجمها كبير. وتبلتها من جوه زي ما انتوا شايفين. وخلاص على كده هنعمل لها بقى طرنشات ليمون وطرنشات فلفل اخضر، وهندخلها برشة زيت على الفرن.
مش هتاخد مننا ربع ساعة في الفرن وهتطلع وهتاكلي احلى طاجن سمك سنجاري. بصي يعني مش عايزة اقولك تكليف حياتك يعني، عشان هتقولي لي ان انا اوفر. جربي وقولي لي رأيك ايه. ده السمك اللي احنا هنقليه، طبعا هنتبله بقى من جوه كده ونظبطه. اهم حاجة تكوني في السمك مظبطة ملحك. السمك لو دلع شوية بيكون يعني ايه، يعني عايزه اقول لكم بيكون طعمه ماسخ. السمك بالذات يعني من الاكلات اللي لازم يكون ملحها مظبوط بنسبه كبيره. شايفين كده الدنيا تمام ازاي؟ ملحنا السمك. طبعا هنملح كل السمك، يعني البولتي والمكرونه، ولا التانية دي اسمها البلاميطه، ولو عندك انواع تانية. المهم ان الخلطه دي لكل انواع السمك. جربي كده، حطي عود الشبت والكرفس كده، ما اقولكيش انا بقى يعني. وادي دي هي البلاميطه، بس دي بلاميطه بحر مش المكاريلا اللي هي المتلجه. معايا هنا حوالي كوبايه نشا زي ما انتم شايفين، وفرشت طبعا الفويل على الرخامه عشان اعرف اعمل براحتي. ومعايا عليهم نص كيلو دقيق، وهنبهر بقى الدقيق ده بكمون وكركم، وهنظبط ايه الدقيق. معايا دوت ايه ده بقسماط، والبقسماط ده مرات اخويا بتقولي ان هي مبهراه. هاخد منه برده حوالي معلقتين 3 كبار كده، يدوني خرفشه كده في السمك. بعد كده هنحط ملح زي ما قلت لكم، وهجيب كركم علشان اللون. شايفين اللون اهو كده؟ بس كده انا بقى كده عندي تبهيره للسمك المقلي ايا كان نوعه. هتاكلي تحفه، هتاكلي طعم السمك من بره والجلد والراس والديل قبل ما تاكلي اللحمه بتاعت السمك من جوه. طبعا انا بقلي ليه السمك دلوقتي قبل ما اعمل الرز؟ انا بقلي السمك اللي هدخله الفرن قبل ما اعمل الرز، اللي هو البلطي، لان انا طبعا في يعني البلطي ده هاخد منه حبه كده، هعملهم طاجن في الفرن. خليكم بس مركزين وانتوا تفهموا كل حاجه، وتقولوا لي ايه رايكم بقى في الاخر، والفينش كده هيكون يستاهل ولا ما يستاهلش. حطيت بقى الزيت، واول ما سخن هبدا اقلي السمك بتاعنا على النار عادي جدا. بصوا ما شاء الله، شايفين لونه؟ هنا بقى هملح الصلصه بتاعتي بعد ما شايفين السبكت ازاي. هحط كمون وكزبره برده، بس النهارده مش محتاجه فلفل اسود في الاكل بتاعي خالص. عموما دايما السمك بيحب الكمون والكزبره. هقلب بقى الصلصه دي بعد ما ملحتها تمليحه حلوه كده، واحط لها كوبايه ميه بس كده، مش كتير يعني، انا عايزاها برده سميكه مش عايزاها خفيفه. واخدين بالكم السمك بتاعها عامل ازاي؟ اهو. هسيبها تغلي، واول ما تغلي هنزل بيها على السمك اللي هدخله الفرن. زي ما قلت لك اي نوع بتحبيه طاجن بصلصه جربيه له، وسلام بقى على القراميط، ما اقولكوش يعني لو انتوا بتحبوها جربوها بالطريقه دي. هندخله الفرن ينشف معانا شويه وياخد لون، وبعد كده نطلعه. بعد كده بقى معايا حله وفيها زيت. الزيت اللي انا كنت الزيت ده تقريبا كان عندي في طاسه يعني، وحطيت بتنجان يتشوي على النار، والنار هاديه جدا. فرحت مفتحه البتنجان علشان ما ينشفش ويجلد، عشان يستوي بسرعه. هقطع 3 بصلات كده، او حسب كميه الرز اللي عندك. احنا ما شاء الله هنعمل كميه كبيره، فقطعت كميه بصل حلوه، او 3 بصلات كبار كده. برضو هنقطعها مكعبات صغيرة او تقطيع عشوائي كده، وبعد كده هنحمرها. واول ما يبدأ لونها يغمق معانا هنحط لها ملح والكمون والكزبرة علشان خاطر يكسر من الحدة بتاعة البصل شوية. وهنا البتنجان بيتشوي، بصوا على الجنبين زي ما بيقولوا. طبعا الرز برضو بتتحكمي في لونه زي ما انت عايزاه فاتح، عايزاه غامق، بتتحكمي في البصل. بس طبعا كل ما انا بالنسبه لي انا رز الصياديه كل ما يغمق كل ما بيكون طعمه احلى. مش عارفه بقى عشان انا اتعودت على كده من صغري، ولا هو كده فعلا، مش عارفه يعني قولوا لي انت بتحبوه ايه، غامق ولا فاتح؟ بعد كده بقى هنزل بالميه بتاعه الرز بتاعي اللي انتوا عارفين مقدارها، وهنحط الرز وهنسيبه يستوي. البتنجان اتشوى وقشرناه، هنهرسه بقى بالهراسه او بشوكه. وعندي من تتبيله السمك دي اللي فيها ليمون وفيها كمون وفيها التتبيله التحابيش الحلوه دي والشبت والبقدونس، خدت منهم معلقه كده على جنب للبتنجان عشان ما اعملوش دقه تانية. شايفين؟ وحطينا بقى طحينه، بقى عندنا طبق بابا غنوج تحفه تحفه تحفه.
انا عن نفسي اتغديت حته السمك بتاعتي، خدت من السمك كده اللي بالصينيه وطبق البتنجان المشوي وطبق السلطه، كان بالنسبه لي احلى غدا. هنحط بقى حبه زيت، ويا سلام بقى لو الزيت ده يكون زيت زيتون، وطبعا هتملحي التمليحه بتاعتك المظبوطه. بعد كده بقى خلاص هنبدأ نقلي بقية السمك اللي فاضل علشان هي اخر حاجة فاضلة، وبعد كده نحط يتغدوا. كانوا بقى الشباب او الرجالة بتوعنا جم من بره وجعانين جدا وانا بقلي في السمك. بس طبعا لو في تأخير بيكون ده بسبب البوتاجاز، يعني لو نارك هادية ده اللي ممكن يعطلك، لكن الاكل مش بياخد مننا حاجة الحمد لله خالص زي ما انتم شايفين. هنا الرز خلاص بصوا ما شاء الله، انا عملت اللون بتاعه وسط علشان بعض الناس ما بتحبوش غامق زي ما انا بحبه. كده الرز برضو خلاص يعني خلاص فاضل له بالكتير قوي 5 دقايق وهطفي عليه، والسمك بيتقلى معايا. وبتعالوا بقى نشوف الاكل. عايزه اقول لكم صينيه السمك دي ريحتها قلب البيت من فوق لتحت، وانا جايه في الفيديو ده بالمجهود. انت كفايه يا ماما دوقي يا حبيبتي، مجهودك يا حبيبتي. انا تعبانه والله. ما تجيش من نفس الشوكه اللي كانت منها اختك. جميله. اخواتي اخواتي ربنا يخليكم ليا يا رب، اختي الكبيره واختي الصغيره. وهي اللي في النص. والله انت في النص لو انت حاجه تحرجوني ليه يا جماعه؟ فكده الفيديو بتاعنا خلص. دي صينيه السمك اهي. تعالي كده يا توته مرات اخويا الغالي حبيبتي شايفين الجمال؟ عرفتوا بقى انا ساعات ما بصورش عند ماما ليه؟ علشان خاطر بنكون قاعدين كلنا يعني عادي كده، يعني اختي دي ما كانتش تطلع في الكاميرا، فببقى مش عايزه احرجها واقعد واصور نقعد بعيد عنها، فبتبقى قاعده بتدردش معانا، قاعدين بره قاعدين مع بعض، فعشان كده كنت بقلل على قد ما اقدر من التصوير والله علشان افضل قاعده معاها وقت طويل. تعالوا بقى بصوا صينيه السمك دي. السمك الطريقه دي اعمليها طاجن في اي نوع سمك بتحبيه. يعني انتوا دقتوا صح؟ ادوق جد. بعشقه. طبعا ده السمك المقلي. هاتي السلطه يا رحمه اهو، ودي البتنجان المشوي والرز اهو، ودعاء عملت لنا السلطه كده بقى. وانتي جعانه انا عارفه ان كلكم جعانين والله، الشتا بيجوع. كده بقى الفيديو بتاعنا النهارده خلص. مستغليه الفيديو عماله انا مش هاكل حاجه غير سمك. لايك بقى وشير وسبسكرايب لاسرار المطبخ مع سمر. هسيب لكم اللينك بالفيديو اللي هيحصل بعد كده بالمشروب بكل حاجه بقعدتنا الحلوه. عندي وصفه في مطبخي، ما تنسوش تروحوا وتقولوا لها كلمه حلوه. بحبكم في الله، عايزين نوصلها 100,000 عشان نستلم الدرع ونعمل حفله. مع السلامه. باي باي.